اختي وحبيبتي، دخلي نقتصدوا على الزيت. اجي نوريك كيفاش نديرو. 2 لتر الزيت غادي نضرب بها شهر ان شاء الله. اجي نقول لك شنو غادي ندير، خليكي معايا. هانتي كتشوفي ها القريعه خاوية غير نص لتر، هادي 2 لتر الزيت طيبت منها البارح واليوم، كانت حدها فينا، طيبت منها البارح واليوم، ولكن دابا بغيت نكمل على الاقتصاد ديالي، ولهذا غادي نشارك معكم 2 لتر ديال الزيت غادي دوز ليا شهر باذن الله. هانتوما الخوت، يلا خليكم معايا وجيو تشوفوا شنو غادي نديرو. يلا كبده ديولي صبارو، نعمر القرعة بالزيت ونرجع معكم. خليكم معايا وانا كنعمر القرعة. انا ديما كنصور بعفويه، كندير راسي بحال ما كنصورش، فهمتوني كبيده ديولي؟ كندير راسي بحال ما كنصورش، يعني كنخدم شغالاتي ولكن انا tranquille، زعما عادي. صبروا حبايبي، المشكل هو لا تزلع ما بقى اقتصاد. هانتي اختي القريعه ديال نص لتر ما غاديش نعمرها لان طيبت منها البارح واليوم، ولهذا غادي نخليها شوية صافي بركة، غادي نخليها شوية. هانتي اختي شنو اليوم باذن الله؟ شنو اليوم؟ اليوم الخوت 3 حبايبي، 3 الجاية ان شاء الله باذن الله عاد نولي نعمر هاد القريعه هادي. هاد القريعه هادي غادي نضرب بها سيمانه، سيمانه غادي نضربها بهاد القريعه، يعني غادي المهم 2 لتر غادي نكمل بها الشهر. يعني هادي خصني نضرب بها 10 ايام، خصني نضرب بها 10 ايام بحال اللي ضربت بها البارح واليوم، البارح واليوم، وغادي تبقى 8 ايام. هادي غادي ندوز بها اسبوع كامل، يعني يومين هي دازت بقى ليا اسبوع، اسبوع غادي ندوزو اختي بهاد القريعه هادي. باش نكونوا واضحين ديما اختي حبيبتي، مني تجيبي البيدو نشوف التصوير يمكن ماشي هو دابا مزيان. اختي وحبيبتي ملي كتجيبي البيدو بحال هكا، بيدو بحال هكا، ما تخليهش هكا عامر، خوي خوي خوي، ما كتعرفيش شحال خويتي. وبعض المرات يدينا كتمزرق هكا، يعني كتخوي بسرعه، كتخوي يعني بسرعة، كتكوني ولا غير على واحد الكمية كتصدقي خويتي بزايد. لا اختي، ديما ديري قريعه هكا، قريعه صغيرة ديال نص لتر، عمريها وسديها والبيدو حيديه، ديال 5 لتر يا ديال 2 لتر يا ديال 3 لتر، قسمي هكا على نص لتر، نص لتر حاولي يدوز لك 10 ايام، ولكن بلا قليان، ما تقليش باش نكونوا واضحين. اي حاجة ديريها في الفران، بطاطا في الفران كدار في الفران، الحوت كيدار في الفران، الفلفله كتشوى في الفران، الدنجال كيدار في الفران، اي حاجة كدار في الفران. ملي اختي تعجني خبيز ودوزي شي مسكيته هكا معاك باش يديروا كسكروط الوليدات ولا يفطروا ولا ديري فليفله، ديري دنجال، واخا تكوني ما غطيبيهش داك النهار، يعني واخا تكوني داك النهار يعني ما غاديش طيبي داك الفلفله ولا الدنجال، غير شويهم وحيديهم ونقيهم اولا قليهم ولا شي حاجة وحيديهم وديرهم في الفريغو ديالك، ماشي القليان، يعني غير شويهم وديرهم في الفريغو ديالك ولا في congélateur ولا غير في الثلاجة حتى تصوبيهم على خاطرك. فهمتيني يا اختي؟ باش نكونوا واضحين، ما تقليش القليان، لا ما دخلش في هادشي. اكثري هادشي هذا طيبي اختي 3 المعلقات كاع راهم يطيبوا لك حتى طيب الماكله. انا شنو كندير دابا حاليا؟ شنو وليت مؤخرا كندير؟ كنقلي اللحيمه ولا الدجاج ولا اللي كان ولا تقنية غير في الماء فقط، كنطيب في الماء. مني كنقرب نطفي عاد كندير 3 المعالق من هكا، ومني كنقرب نطفي هكا كاع يعني كتبقى واحد 4 دقائق 3 دقائق كندير واحد المعلقة ديال الزيت البلدية ولا معلقه وشي شوية ديال الزيت البلدية باش كتبقى داك المذاق النسمه ديال الزيت البلدية. فهمتوني الكبيرات ديالي؟ الا بغيتي تقتصدي على راسك وبغيتي الزيت يطول معك، ماشي غير جبتي 2 لتر يضرب لك اسبوع يضرب لك 15 يوم. ديري التحدي، ديري التحدي غير مع راسك، شتي مع راسك ديري التحدي، قولي انا غادي ندير التحدي ضروري نخرجها. خوي خوي وعينك ميزانك، خوي وانت عارفه اش كديري، خوي وشوفي اش كديري. فهمتيني الكبيرات ديالي؟ يعني حاولي تشطري، حاولي تعلمي الاقتصاد. يعني غادي نبقى نشارك معكم الاقتصاد في الكوزينة على الزيت، على في الفريغو ديالك، ماشي القليان، يعني غير شويهم. وديرهم في الفريغو ديالك ولا في congélateur ولا غير في الثلاجة حتى تصوبيهم على خاطرك. فهمتيني يا اختي؟ باش نكونوا واضحين، ما تقليش القليل، لا ما دخلش في هادشي. اكثري هادشي هذا طيبي اختي 3 المعلقات كاع راهم يطيبوا لك حتى طيب الماكله. انا شنو كندير دابا حاليا؟ شنو وليت مؤخرا كندير؟ كنقلي اللحيمه ولا الدجاج ولا اللي كان ولا تقنية غير في الماء فقط، كنطيب في الماء. مني كنقرب نطفي عاد كندير 3 المعالق من هكا، ومني كنقرب نطفي هكا كاع يعني كتبقى واحد 4 دقائق 3 دقائق كندير واحد المعلقة ديال الزيت البلدية ولا معلقه وشي شوية ديال الزيت البلدية باش كتبقى داك المذاق النسمه ديال الزيت البلديه. فهمتوني الكبيرات ديالي؟ الا بغيتي تقتصدي على راسك وبغيتي الزيت يطول معك، ماشي غير جبتي 2 يطرو يضرب لك اسبوع، يضرب لك 15 يوم. ديري التحدي، ديري التحدي غير مع راسك، شتي مع راسك ديري التحدي، قولي انا غادي ندير التحدي ضروري نخرجها. خوي خوي وعينك ميزانك، خوي وانت عارفه اش كديري، خوي وشوفي اش كديري. فهمتيني الكبيرات ديالي؟ يعني حاولي تشطري، حاولي تعلمي الاقتصاد. يعني غادي نبقى نشارك معكم الاقتصاد في الكوزينة، على الزيت، على الصابون، على اتاي، على السكر، على كل شيء، لان كيقول لك الاقتصاد في الكوزينة كيشري المدينه. فهمتوني الكبيرات ديالي؟ الاقتصاد في الكوزينة راه كيشري المدينة. الخوت قولي هذا اقتصدوا، الدقيق كيطيروا، اقتصدوا وتما اقتصدوا، لان الوقت بغات هكا، الوقت اللي بغات هكا. كان ليترو الزيت كيدير 260 240 12 درهم 13 درهم، اما دابا الخوت يطرو الزيت راه قريب ل 25 درهم. وما البلدية ما نهضروش عليها، البلدية خلاص، البلدية الهلي يوريكم البلدية الهلي يوريكم، ولات بحال اللي كتباع في pharmacien. دابا الفوق نزيدو غير شوية يقول لك الزيت البلدية سير خذها من pharmacien، صافي هادشي اللي كاين. ولهذا اختي البيدو ديال الزيت 2 يطرو كافيك شهر، كافيك شهر، نص يطرو، نص يطرو، نص يطرو في 10 ايام، 20 يوم. لا وخليوني نحسب بعد. اييه الخوت يطرو في 15 يوم، يعني يطرو في 15 يوم ماشي 10 ايام، يطرو في 15 يوم، يعني نص يطرو. المهم انت غديري يطرو في 15 يوم، 2 يطرو حاولي تكملي بها الشهر، يعني راها فوق فيك. راه كاين الاخوات اللي كاينين غير يطرو كيدوزو به الشهر كامل، يطرو كيدوزو به الشهر كامل. واش كيشموها ولا اش كيديروا لها ولا ما عرفت، ولا ما كيديروا مليويات، ما كيديروا حتى شي حاجة. هادو اختي يمكن لك ديري مليويات، يمكن لك ديري بزاف، يمكن لك مليويات من نهار اللي ديري، ماشي ديري 4 ولا 5 ولا 6، ديري واحد الكمية بزايد، زليفه ديال الزيت هكا صغيرة مخلطه مع شوية ديال الزبدة، ديري ملاويات بزايد وديري في ال congélateur ديالك ولا في الفريغو ديالك، وساعة ساعة مرة ملي تحشي مليويات في داك داخل الشهر جبدي وسخني وعطي الوليدات، ما كيوقع لهم والو وكيبقاو زوينين. فهمتيني اختي؟ منها كتشطري على البوطه، منها كتشطري على الزيت، منها كدوزي كلشي بدقة. ماشي المليويات هما الا كانوا داك الزيوت كيقطروا بالزيت انت كتمضغي والزيت خارج لك من الجناب. لا حبيبه ديالي، هي في المحلبات كيديروا هكاك. لا انا عارفه، عرفتي كيعطيك واحد الكمية كيقول لك هي اللي غادي تخرجي له بها واحد القدر، غير كدهني غير رشيشه هكا، فهمتوني كبيرات ديالي؟ غير رشيشه وكيجيو زوينين ويعني ومدلوكين وزوينين وباينين. والزبده خذوا غير ديك الرخيصة، ما تاخذوش داك الزبدة الغالية، فهمتوني كبيرات ديالي؟ خذوا غير ديك الزبدة ديال ما عرفتش شنو سميتها، نسيتها انا، دابا نتفكر سميتها، فهمتوني؟ هذيك بقاو ديروا بها مليويات، فهمتوني؟ الا بالخصوص الا خديتو كرتونة راه كطيح اقتصادية، وبالخصوص الا لقيتو مع من تقسموها قسموها راه كطيح اقتصادية وزوينه، فهمتيني؟ يعني كتبقى ديري شوية زيت شوية زيت رومية وشوية ديال الزبدة. هذا هو الاقتصاد باش نكونوا واضحين. كل مرة غادي ندير معكم الاقتصاد في حاجة، مرة غندير معكم في الصابون، مرة غندير معكم في الطحين، مرة ندير معكم في المهم كلشي الحال، المسائل ديال الكوزينة، المواد الغذائية ديال الكوزينة كلها غادي ندير معكم اقتصاد ان شاء الله فيها. يلا اختي وحبيبتي، يلا ديري بحال الحياة، ديري بحال الحياة وتكوني بخير. يلا bye bye، الى اللقاء، وما تنسوش اختكم حياة. يلا bye bye، بسلامه.